نجم من نجوم تونس والعالم، ممثل من العيار الثقيل كما يقولوا، جمعت فيه كل مواصفات النجومية من حيث قوة الحضور، الأداء والحرفية. هو اللي يعرف يخطف الأضواء منذ أول ظهور ليه، الحكاية هذه كانت، وهو اللي الكاميرا تحبه برشا. رصيد كبير ومتنوع من الأعمال المهمة في تونس وخارجها، حرفيته، صدقه في الأداء، الكاريزما متاعه، قوته في تقمص الشخصية مهما كانت اللغة ومهما كانت اللهجة ومهما كان الدور، خلوه يتألق ويعرف ينحت بصمته في الساحة الفنية التونسية والعالمية زادة. هو الفنان المتصالح مع ذاته، صاحب المواقف الإنسانية العالية، هو اللي عنده رسالة واضحة وهدف أوضح. العمل الاجتماعي والجمعياتي في السنوات الأخيرة ولاو ماخذين جزء مهم من حياته. فرحانة برشا باستقبال الفنان الممثل القدير هشام رستم اللي باش نعملوا معه فيدباك على نحاولوا الحقيقة على تفاصيل مسيرة كبيرة أكثر من 50 سنة اليوم ما شاء الله. أهلا وسهلا بيك، مرحبا بيك. أهلا وسهلا نورتنا، وأهلا وسهلا بالمستمعين ديوان FM. يعيشك، مبروك استوديو جديد. منور بيك. يعيشك. فرحانين اللي عجبك، فرحانين اللي لوكال جديد عجبك. بداية جديدة، دونك سيزون جديدة، نوستالجيا على غالب ما كتبتش كل شيء كتبة عملناو معناتها اون اسيي، كانوا عندك دي تورناج تو سا مع الكورونا مع كل شيء. الحمد لله هاك جيت بحذانا. نوستالجيا الحقيقة ما كانش تنجم تكون، خاطر أنا حاولت نعمل معناتها au maximum je résume بالحق لي كارير نتاع الممثلين الكبار نتاعنا، نعملوا معهم دي انترفيو، نرجعوا معهم بداياتهم، نوثقوا هذه الكل الحاجات اللي يمكن نعرفوها والحاجات اللي خاصة اللي ما نعرفوهاش اليوم تتحط en lumière باش احنا نعرفوها. et surtout les nouvelles générations اكثر يعرفوا شكون هما كبار تونس، شكون هما اللي بالحق ساهموا في une grande partie في النهوض بالساحه الثقافيه الفنيه التونسيه، في الدراما، في السينما، في المسرح، وانتي واحد منهم. سي هشام الحقيقه وحب كبير من الجمهور التونسي منذ البدايه، وحب كبير لخدمتي، حب كبير للفن، حب كبير للفنانين الكل. معناتها هذيك هو الهواء اللي تنفسه، هذاك هو القلب اللي يدق من أجله إلى آخره. أولا سي هشام نحب نعاود نقول لك البركة فيك. الأربعة اللي فات أنت فقدت عائلتك وتونس الكل والساحة الفنية الكل فقدت واحد من أهم لي سينوغراف في تونس، خدم برشا مع الفاضل الجعابي في أكثر من عمل. يظهر لي بالحق فنان كامل شامل. قيس الله يرحمه، قيس رستم ما كانش كان سينوغراف وما خدمش، كان مع مخرج برك، معناتها خدم مع عدة مخرجين، لكن الله يرحمه نعم، وكانت عنده نظرة إيجابية كبيرة برشا فيما يخص ممارسة الفن بتاعه. هو فنان بلا حدود، والفن اللي يمارسه هو فن بلا حدود أيضا، لأنه ما يفرقش بين الرسم والموسيقى والسينوغرافيا والتمثيل الأخير، لأنه عنده نظرة، عنده الفيزيون على العالم اللي هو يتخيله، اللي هو يحبه، اللي هو كل إنسان يشوفه. معناتها الإنسان عنده النظر، عنده السمع، عنده الحلم، عنده الإحساس. وقيس كان يخدم بهذوما الكل، لكن من كل إحساس، من كل إيموسيون يعطيها لغة، يعطيها لغة الموسيقى تعبر على حاجات، لغة الرسم، حتى لين وصل في السنين الأخرى معناتها يعمل دي سبيكتاكل ملتي ديمونسيونيل بلوري ديسيبلينير اللي فيهم الكوريغرافي والسينوغرافي والبانتور والميوزيك وكل شيء. معناتها كان، وهذه الكل حاجات اللي هي كونتهم اللي هو عمره 14-15 سنة مثلا، كان مغروم برشا من اللي هو صغير بالموسيقى الأفريقية، حتى اللي سافر البوركينا فاسو، سافر برشا بلدان أفريقية باش تعلم الجنبي وباش تعمق بالثقافة الأفريقية. وتكون وقرا السينوغرافيا في بلجيكا، وعمل ليكول دي بوزار في تونس، وخدم برشا في فرنسا وفي ألمانيا وفي إيطاليا. معناتها هو فنان متكامل الوجوه. ما نحبش معناتها التاريخ ما يخلي منه كان لو سينوغراف، وبالجد سينوغراف، خاطر ما فماش برك بوكو سينوغراف في تونس، لكن عمل حتى دي ديكور دو فيلم زاد إلى آخره. لكن معناتها هو قيس هو فنان متكامل بلا حدود. اللغة نتاعو
وهي اللي يأمن بها برشا، هي اللونغ يونيفرسال، ماهيش اللغة بالكلمات معناتها كل ما هو لي سون لي فورم لي ريتم، هذا كله عالم اللي هو عالم خيالي، لكن يعاون برشا أيضا الناس باش يدخلوا في عالم خيالي، لكن فيه رموز، فيه رسالة، في حاجة، والرسالة متاعه هي الرسالة نشاطروها الكل مع بعضنا، حتى من تربيتنا في عائلتنا. دار رستم، دار صاحب الطابع، كنا كلهم فنانين وأساتذة ومعلمين إلى آخره. معناتها اللغة، الحب، لغة المحبة، لغة التسامح، لغة الأخوة، هي لغة الفن، هي والموسيقى هي لغة الروح. معناتها هذه الكل أشياء متكاملة. وهذاك علاش قيس رستم بالنسبة لي أنا، بخلاف اللي فقدت خويا العزيز الغالي اللي معناتها محسوب بيناتنا 5-6 سنين، لكن معناتها تربينا مع بعضنا ومشينا شفنا مسرحيات مع بعضنا، كنا نمشيو مهرجان كرتاج نتفرجوا في الفرق الافريقيه اللي تجي وقتها معناتها، وحتى في بلجيكا وانا نقرا في باريس ويقرا في بلجيكا، وحتى وقت اللي رجعنا لتونس ومن بلجيكا من فرنسا خدمنا مع بعضنا عده مشاريع وعده حاجات. معناتها واسع معناتها ميدان واسع، والفراق صعيب برشا، لانه الحمد لله قعدنا الرسم نتاعو، قعدنا عنده كان قبل وفاته كان يحضر في اكسبوزيسيون دو بانتور كبيره في باريس، ان شاء الله باش نعملوها ان شاء الله. ما عنده عمل ركحي هام جدا في الجمعه هذه، كان باش يتقدم ان شاء الله نعملوا له تكريم كبير يستحقه هو، وباش الجمهور التونسي يزيد يعرف شكون بالضبط قيس رستم، وشنو اعماله اللي هي يخدم في عمل تجريبي في غالب الاحيان. ما هو ما يحبش كلمه تجريبي، مش اكسبيريمونتال، هي عمل، لكن سابق يمكن عصره فيما يخص الاستهلاك العادي بتاع الفنان، بتاع التوانسه بصفه عامه، لكن هو يمشي اكثر. هذاك دور الفنان في المجتمع، يظهر لي في العالم مجمع اللي هو يجب يكون شاهد على عصره، لكن في نفس الوقت متقدم شويه على عصره، خاطر هذاك اللي يعطي نظره، يعطي ابعاد، يعطي افاق اخرى للفن. وهو يشرف تونس بطبيعه الحال، لانه المستوى اللي يوصل له في الرسم وفي الموسيقى وفي كل الفنون اللي يمارسها معناتها مستوى عالمي حقيقه. بعثت لنا انت اكستري لقيس وهو يعزف، ماذا بينا حبيب كان نعديو تو سويت، ومنها العباد اللي ما تعرفش تشوف قيس كيفاش كان. Bah c'était قيس. هو لي ميوزيك بتاع قيس ما همش دي ميوزيك معناتها تاع سمعان، هي موسيقى ركحيه نقولوا لها، اللي مثلا المرسول اللي مقصود ميوزيك اللي الفهم قيس ديما دي مقصود يا اما للمسرح ولا للسينما ولا للرقص. معناتها خدم برشا مع ايمان السماوي، خدم برشا مع دي دونسور، مع دي كوريغراف، دونك وهذاك زاد حاجه قليله برشا حتى في اوروبا للميوزيسيان اللي يبدعوا للكوريغرافيا للرقص. في السينما ايضا عمل دي ديكور دو فيلم، وعمل ايضا دي ميوزيك دو فيلم كما قوي الرومان، عمل الموسيقى نتاعها قيس ولا افلام اخرى. معناتها فوالا سي قيس. الله يرحمه مره اخرى. بخلاف قيس
معناتها يظهر لي العائله نتاع هشام رستم كلكم في الفن، ماكش ديجا اون ا ديكوفير، اكتشفنا اختك زينب لا ستار دو لا بوبليسيتي الاشهار، يظهر لي نمر واحد في تونس من غير ما نذكره، عمل ضجه كبيره في تونس. وقت عرفنا اللي هي اخت هشام رستم. حتى قيس بخلاف الفنانين ولا دومين، ثم برشا معناتها قالوا يا اخي معناتها هذا خو هشام رستم، معناتها ما كنتوش وسافيشي هكا كل ما بعرفكم ولا لا؟ علاش سافيشي؟ خاطر الفن هو اللي اعمالنا هي اللي تحكي علينا. وقيس معناتها توا سنين الاخرى بدا يتعدى قدام الاضواء، معناتها تحت سولي بروجيكتور كيما ديما في الكواليس، معناتها يعمل الديكور، يعمل الميوزيك، يعمل كوريغرافي، ما يحطش روحه، هو ما يحبش برشا مثلا يمشي للتلفزه ولا يمشي للاذاعه ولا باش يحكي على خدمته، ودائما يقول خدمته هي اللي تحكي عليه. هذيك هي معناتها الواحد. اما بالنسبه للعائله، احنا عائله نتاع اغلبيتنا معناتها نتاع عائله امي وعائله والدي معناتها معلمين، وفي الوقت هذاك المعلمين كانوا ناس ثقافه، معناتها المعلم الاستاذ والمعلم في الابتدائي ولا المعلمه في الابتدائي كانوا معناتها مثقفين، واليوم والان ايضا بالطبيعه ما نجمش نقول العكس، لكن كانت مكانه الثقافه كانت هامه برشا في التدريس الابتدائي. معناتها انا بديت نعمل في المسرح من الابتدائي، نعملوا في الموسيقى من الابتدائي، نعملوا في الرسم من الابتدائي، وبعد في الثانوي معناتها عملنا نادي مسرح في مدرسه الصدقيه. ولكن الغرام يجي بالطبيعه دائما من مناخ العائله، من الانتوراج فاميليال. عزيزي كان مدير مدرسه الصدقيه اللي انا قريت فيها، وفي نفس الوقت كان انسان مغروم بالمسرح، وكان حتى شارك في فرقه مسرحيه اسمها نجوم المسرح التونسي، معناتها مع برشا اسماء كبار كما العقربي، كما الزمرلي، كما عده ناس اللي هما كونوا الجيل الثاني نتاع علي بن عياد ومنصف السويسي والى اخره. وبعد جاء الجيل الثالث نتاع نحن المسرح الجديد اللي قرينا في فرنسا في الستينات والسبعينات. معناتها المسرح التونسي معناتها اكثر يمكن من السينما والفنون الاخرى، هو وسط عائلي. معناتها حتى احنا معناتها في الفرق نخدموا كعائله واحده. بالنسبه لي انا كي نحكي على جليل بكار ولا يرحمها رجاء بن عمار ولا يرحمه رشاد مناعي ولا برشا هكاك، معناتها عائله واحده معناتها، ولا توفيق الجبالي، ولا نحسبوا روحنا عائله واحده، نخدموا مع بعضنا، نتبادلوا الاراء، نتبادلوا الاعمال، نتبادلوا المختصين. مثلا قيس معناتها بدا معينا في عده مسرحيات كما كاليجولا، كما عليسا، كما، لكن من بعد بشويه معناتها فطنوا به حتى اهل المهنه اللي هو وحيد من نوعه، معناتها ما فماش سينوغراف، فهمت ولا لكن الاعجاب جاء من طرف المهنه اللي تعرف روحه في ميدان السينما والموسيقى والرقص والمسرح والفنون التشكيليه، لانه خلطهم الكل جميع وعمل منهم هويه بتاعه، هو عمل منهم الايدنتيتي بتاعه، عمل منهم لاغريف. قيس رستم هي غريف نتاع فن شامل، فن متكامل اي بلو لارج افيك اون فيزيون ويمس برشا. معناتها العروض اللي قدمها في الخارج كانت تمس جمهور كبير اللي ما يستحقش اللغه باش يفهم، مش كما تمشي المسرحيه مثلا يلزم اللغه، يلزم الفهم باللغه. ولا انت اتطرقت موضوع المسرح، احنا كنا بعد شوي باش نجيولو، ما انت اتطرقت وما نجمش ما نسالكش علاش نعرفوا حب كبير لهشام رستم. هشام رستم بدا بالمسرح، حب المسرح، خدمت برشا معناتها يظهر لي ابجديات المسرح تعلمتها من بن عياد الله يرحمه. بديت من بن عياد لانه غرمني. بديت علي بن جوز اشخاص في تونس اللي غرموا لي برشا من المسرح، اللي هما الله يرحمهم استاذي المسرحي محسن بن عبد الله اللي هو قراني المسرح، وعلي بن عياد اللي هو مارست معاه وخدمت معاه 4 مسرحيات في فرقة مدينة تونس، منهم كاليجولا ومولد الثالث والعين بالعين وعطيل اللي دشنت مهرجان حمامات، أول مهرجان أول تدشين المسرح حمامات. معناتها هذوما ناس بالنسبة لي أنا حاجة هامة. فقعدت لي وقت اللي بعد 30 سنة عديتهم في فرنسا ورجعت. أول حاجة عملت كاليجولا تكريم لعلي بن عياد، خاطر هذاك هو معناتها الدين اللي أنا لازم نرجعه
اللي علموني، وهذاك اللي خلاني نحترموا الاجيال اللي قبلنا ونعديوا المشعل للاجيال اللي بعدنا. معناتها هذا الكل لازم يكون مدروس ومرسوم في اذهان الفنانين التوانسه الكل اليوم، حتى من الشبان. راكم ماكمش وحدكم، راكم فما اللي جاوا قبلكم وخذوا من عندهم التجربه، واللي جاوا من وانتم زاد مش تعدي والمشعل هذاك اللي بعدكم. هذاك بالنسبه لي انا حاجه نورمال هامه جدا وطبيعيه جدا، اللي الان بعد 50 سنه مسرح وسينما اللي تعلمته يلزمني نبلغ وزاد الاخرين، مش بالطريقه، مش بشرط تكون معلم ولا مدرس ولا يعطي في دروس للعيال. بالعكس هو يمكن الميدان الوحيد في العالم اللي ما يلزمكش تعطي فيه دروس هو الفن. الفن ما فيش دروس، الفن فيه تجربه، فيه ممارسه يوميه للفن. فبالنسبه لي انا حاجه هامه برشا وقت اللي انا نعمل ورشه وندرس فيها المسرح ولا ندرس فيها تاريخ المسرح ولا السينما. بالنسبه لي انا حاجه تابعه خدمتي، لاني من واجبي باش نكون نعدي المشعل للاجيال الجديده. فيما يخص المسرح ظهر معناتها حب كبير للمسرح، ولكن بعد كليا اليوم على المسرح التونسي، على عكس ما هو كان في الخارج. معناتها في فتره ما بعد هشام رستم كليا على المسرح التونسي، ولكن في المقابل كانت عنده أعمال مهمة في الخارج. نذكر منها زادة في مصر عام 2016 مسرحية اختفاء المخرج الكبير ناصر. دونك علاش اخترت باش تبعد على المسرح التونسي مع الهم معناها مع كم الحب ذي الكبير؟ سي كونتراديكتوار. سي سيغ ثم حاجه معناتها مقلقه هشام رستم وما لقاهاش نقائص. الحب كلمه هامه جدا. حبي للمسرح ايش معناتها؟ معناتها كي تحب انسان، تحب حاجه لازمك تحترمها، وفي المقابل لازمها ايضا هي تحترمك. وما تنجمش تحب انسان اذا ما عندكش يقولوا لها دي بروف دامور ولا دي ساكريفيس دامور. هذاك اللي تظهر. اما كي تعدي 50 سنه من عمرك وانت تعمل دي ساكريفيس للفن وما تلقى حتى مقابل باش يرجع لك، تولي بالجد تفشل شويه وتبتعد نوعا ما كما الانسان اللي تحبه. لكن بعد فتره يظهر لك اللي ما عادش يحبك. كان يظهر لي المسرح ما عادش يحبني، مش على خاطر انا مانيش قادر للمحبه هذه، لكن ما نتصورش اللي اليوم نجم نعمل نفس المسرح اللي كنت نعمل فيه توا 50 سنه. علاش؟ على خاطر انا نتطور والمسرح يتطور والفنان موجود ايضا باش يطور الفن نتاعو. لكن في تونس اليوم كان ما عندكش فضاء، كان ما عندكش امكانيات، كان ما عندكش ماديات، كان ما عندكش كل الاهتمام السياسي والاجتماعي باش تطور فنك. زايد ما مش لازم معناتها ما نجمش انا اليوم نخدم نلوش في صاله باش نقدم عروض ونمشي نشد الصف قدام مدينه الثقافه باش يعطيوني قاعه، ولا نمشي قدام المسرح البلدي باش نقول لهم بربي سلفوني ولا كريولي ولا واحد. معناتها الاقتصاد المسرحي نجم نقول بين ظفرين اللي موجود في تونس مهلك للفن، يهلك في الفن. علاش؟ على خاطر ما فما حتى اعتراف بالناس اللي خدمت قبل، اللي ماتوا توفاوا الله يرحمهم مشاو مع واللي بزالوا حيين نقطفوا. علاش؟ على خاطر ما فماش. اش معناتها اليوم مثلا الميزانيه اللي يعطيوها للمسرح للشباب تنجم تعاونها، ما نجمش تكون نفس الميزانيه. ما نجمش انا نشد الصف باش ناخذ دعم من وزاره الثقافه كما الانسان اللي بزال متخرج ما عندوش عامين باللي عمل. معناتها تقول انت نعطيك مثل المسرح اليوم في العالم مش ما يتطور. كنا نحكيو على قيس اللي هو من الفنانين، من أكبر الفنانين في تونس وفي العالم، اللي هو كسر الحدود بين الفنون، الفن الركحي والسينمائي والسمعي البصري والموسيقى الكل كلهم ميتيساج دي زار دي كولتور، ميتيساج دي زار معناتها التخليط الثقافات والحضارات والفنون. هذاك هو الفن اليوم. اما كانت في تونس بزلت انت تخدم بالامكانيات
الاليات نتاع عام ككح وتعمل في مسرح قديم ديجا حتى مش ضد المسرح اللي يعملوا فيه جديد، ما عنده حتى شيء جديد معناتها ما فماش ابداع جديد. تقول كونتمبوران معناها تقصد انت؟ كونتمبوران معناتها بالاليات الكونتمبوران، لكن الاليات الكونتمبوران فيها امكانيات معناتها الملتي ميديا فيها ميديات، الفيديو فيها ميديات، اما يسمك زاد فضاء. ما نجمش انا اليوم بعد 50 سنه مسرح في تونس باقي ما عنديش قاعه باش نخدم وما عنديش نمو، وتبدا تستنى في كريم تعالى الدوله تعطيكش. حبيت انا نعمل في بمناسبه القمه الفرنكوفونيه، بما انه انا خدمت برشا على المسرح الفرنكوفوني وقدمت برشا اعمال فرنكوفونيه، مشيت قدمت مشروع اللي هو النبي تاع جبران خليل جبران، اللي هو عنده زوز خصوصيات. الخصوصيه اللي هو جبران خليل جبران كتبه بالفرنسويه والانجليزيه والعربيه مباشره، ماهوش مترجم. خذيت 3 نصوص حطيتهم في مسرحيه واحده اللي هي تتكلم بالعربيه وبالانجليزيه وبالفرنسويه، لكن فيها فن شامل معناتها فيها الرقص وفيها الموسيقى وفيها الاداء المسرحي وفيها الكوريغرافيا وفيها والملتي ميديا والبروجيكسيون فيديو وليزيفي سبيسيو الى اخره الى اخره. قدمت المشروع لجنه في وزاره الثقافه، وبعد نكمل بالسلبيات هذه خاطر ما نحبش نحكي فيها برشا. اما كيفاش اليوم عندك لجنه في وزاره الثقافه اللي هي مخها ماهوش متقدم على الفن المسرحي، مازالوا يخموا يقول لك لا سي هشام هذه شنو المسرحيه؟ لا هي مسرح، لا هي رقص، لا هي موسيقى، لا هي سينما، شنو معناتها كان انت اليوم عام 2021 عندك لجنه بزلت ما تعرفش تفرق اللي المسرح اليوم راهو فن شامل متكامل، وتقول لي ما عرفتهاش هذه شنية ويلزم تكون بالعربيه ولا بالدارجه مش بالانجليزيه والفرنسويه. معناتها تقول لي سماينا ستوب، معناتها وقتها انا نخرج من الميدان جمله. كان هذاك هو انتم في تونس، هذاك هو المسرح اللي تقرروا فيه كدوله وكسياسه ثقافيه، تحبوا مسرح قديم ما كوش متفتحين على العالم، يبقى اقعدوا فيها مثلا ما نعملش المسرح ونطيح له في قيمته كيما عروسها يسمك تلبسها كسوه جميله وتعملها موسيقى جميله وديكور جميل. ما نحبش انا نشلكها العروسه نتاعي، ما نحبش نلبسها حشاكم خيشه وشلاكه على خاطر ما عندناش امكانيات. لا، يا اما عندك الامكانيات اليوم باش تعمل مسرح جديد في تونس، ولا ما عندكش الامكانيات. كان ما عندكش الامكانيات انا نحب نحتفظ بالمسرح اللي نحلم به باللي نحبه، مش المسرح بطاوله وكرسي والامكانيات ما فماش. فوالا مثلا نجم نقول لك اللي انا اول واحد عمل اوبرا في تونس. حد ما يتقال عليسا مع سونيا مبارك اللي هي عليسا مسرحيه اوبرا عملت افتتاح مهرجان كرتاج عام 95 ومسجله في التلفزه التونسيه وتتعدى وتتبث في التلفزه التونسيه. لكن سيتي الديبي دو ريف، سيتي لو ديبي دو ريف معناتها الديكور نتاع قيس رستم والموسيقى نتاع انور براهم ومحمد بن عثمان، كوريغرافيا نتاع نوال اسكندراني. معناتها فيهم برشا ناس خدموا فيها المسرحيه هذه. اوبرا اول اوبرا لا تعدات معناتها بالنسبه للناس ماهيش تاريخ وماهيش حاجه هامه، الوغ حقها في الاوبرا نتاع مدينه الثقافه هذيك اليوم. فوالا دونك معناتها ما تنجمش انت تكون مبدع يوم ميم طون بياع كما في واحد حاطط كرذونه ويبيع. ما نجمش نبيع انا الفن بتاعي على كرذونه، يلزمني نبيع، يلزم الناس تطلب الفن بتاعي، خاطر الفن بتاعي نحبه يكون في ارقى مستوى، خاطر في ارقى مستوى نحط انا سمعه بلادي، مش انا في ارقى مستوى. نجم نكون فاشل كفنان لكن نحب سمعه بلادي تكون في ارقى مستوى فني. واضح. وذولي هذا هو الميساج نتاع هشام رستم اللي كيما نقولوا احنا بلوتو مش الميساج سي ان بوت، الهدف نتاع هشام من بداياته كان يحب جوست يقدم ديما عمل راقي وينهض بالجمهور التونسي. هذا بالنسبه للمسرح، ولكن بالنسبه للدراما، بالنسبه للاعمال الدراميه، اسكو هشام اذا ايتي اوبليجي باش يبعد على الهدف نتاعو هذايا وباش يخدم على خاطر لازم يخدم ولا لا؟ على شنو بعد على المسرح؟ بالنسبه للوبجيكتيف نتاعك، معناتها انت كان الاوبجيكتيف نتاعك معناتها ما تعمل عمل الا ما يكون عمل راقي، عمل عنده هدف. بتاعي هو ايضا اللي ما نحب نخدم وما نحب نعمل حاجه واحده كيما تو كنت تحكينا على المسرح، ما نحبش نعمل حاجه اخرى غير التمثيل. ولكن انت تشوف روحك معناتها في الاعوام الاخيره من بعد ما تبدلت السين، خليني نقول السينمائيه وخاصه التلفزيه في تونس، ولينا نحكيو على معناتها سيناريوهات مش ولا بد، ضعف في الكتابه. اسكو وصلت انت معناتها تقبل الدور جوست على خاطر لازم هشام رستم يخدم وكهو بعد شويه على الهدف هذا؟
هذاك؟ لا جميل. راضي على الادوار اللي قمت بها كل هشام رستم؟ قليل الاعمال اللي انا غلطت في الاختيار، معناتها غلطت في الاختيار، ولا خذيت شخصيه اللي يمكن هي ما تناسبنيش، ولا ما قليل برشا معناتها بالنسبه لي انا واكثر معناتها عمل حسيت روحك ما حققش بخلاف 27 هذاك نعرفه. قلت لك انا واكثر عمل حسيت روحك ما حققش قبلته. شو ايش نقول لك، ما كانش في مستوى ما نجمش ننقد عمل اللي انا خدمت فيه حتى لو كان انا مانيش راضي بيه. علاش؟ على خاطر الفنان وقت اللي يدخل في عقد مع عمل، عقد احترام للعمل، عقد اخلاقي، ومن بعد الجمهور هو اللي يحكم. وانا كفنان نقول انا مثلا انا نقول لك تو مثلا مسلسل 27 مع واحد اسمه يسري بوعصيده اللي عمره ما كان لا مخرج لا منتج، وعملوا بلبزه كبيره، والتلفزه الوطنيه تو ما خلصت العباد، معناتها هذاك مش ندمت عليه. نقول هذيك معناتها نشد المسؤولين عليهم ونعطيهم درس، معناتها فهمت؟ ما مش خاطر هذيك مسؤوليه، خاطر اون بليس جايه من التلفزه الوطنيه اللي هو مؤسسه وطنيه. انت كمؤسسه وطنيه كيفاش انت تخدم مع ناس اللي هم ما عندهم حتى علاقه بالفن، على خاطر فيها ترافيك نتاع فساد ولا بتاع فلوس ولا بتاع درشنيه، فهمت؟ لكن انا تورطت فيها خاطر انا ما ماشي في بالي نخدم مع التلفزه الوطنيه اللي هي ثقه، اللي هي خدمت معها 30 سنه. كيفاش انت تعطي ثقه في حد وبعد الحد هذاك يقول لك برا دبر راسك شوف المنتج المنفذ انا خاطيني، معناتها شيء يأسف. هذيك طيحت لي المورال، ومن وقتها قررت ما عادش نحب نخدم في التلفزه التونسيه. مشيت لإيران، عملت مسلسل في 45 حلقه، بدل لي الجو، اكتشفت عالم اخر. خدمت 2 مسلسلات في المغرب، خدمت 3 افلام في المغرب. انت ستار في المغرب؟ انت في المغرب ستار في المغرب، نجم يعرفوك على خاطر اللي اكثر من 10 15 سنه نخدم في المغرب، ونجم نقارن اليوم. ما يسالش خلي يتنبزوا التوانسه ولا ما يتنبزوش. معناها انت حسب كلامك ما تخش عليك هربت الغادي، هربت للأعمال. ما هربتش. لا تعرف شنو اللي صار؟ ليهم مده وفي المغرب وفي ايران وفي فرنسا وفي برشا بلدان ما قبلتش الدعوات في مسلسلات او في افلام، بخلاف بعض الناس اللي خاطر انا بفضل عشت 30 سنه في فرنسا، عندي امبريزاريو في فرنسا معناتها عنده علاقاته والى اخره، لكن مستمرين عندنا عقد بيناتنا، معناتها الحاجات اللي نحب نعملها ويحب هو نعملها هذيك نعملها. لكن في غالب الاحيان وقت اللي المغرب يطلبوني باش نعمل مسلسل وفي تونس يطلبوني يعمل مسلسل، خير نعمل مسلسل تونسي كمسلسل مغربي. وقت اللي انا نخدم في مسلسل تونسي ولا تخلصش ولا يقدروك ولا يحترموك ولا حد شيء، وقتها نمشي للمغرب معناتها ما عندي حتى مشكل، معناتها بالعكس. والمغاربه يحبوا برشا التوانسه ويحترموا برشا الفنانين التوانسه، ونجم نقول لك في المغرب يحترموا الممثل التونسي اكثر من التوانسه يحترموا الممثل التونسي. معناتها حتى الناس معناتها شفت في ايران زاد نفس الشيء. في ايران الممثل الانسان مقدس اكثر من المخرج واكثر من المنتج. معناتها هنا في تونس اللي المنتج والمخرج ساعات الممثل يقضي به حاجته كهو كلينكس وبعد يلوح، وساعات يخلص ساعات ما يخلصش، وساعات يعطيه معناتها يعترفوا بالنجاح نتاعهم من خلال الممثل. ما شكون ينجح المسلسل؟ هو الممثل، ماهيش الضوء ولا الصوره. بالطبيعه يدخل فيه اما كان ممثل فاشل المسلسل فاشل. ما تجمش معناتها تنحي الفن الممثل كعمود فقري بتاع اي عمل. وقت اللي انت ما تحترمنيش كأن عمود فقري بتاع العمل هذاك، انت كمخرج وانت كمنتج وانت كمسؤول على قناه، هذه الكل الحاجات هذوما 3 ما نحبش نحكي فيهم برشا، لكن مع الاسف الشديد يلزم الناس تفيق. راهو انا كفنان عندي الحق اليوم نقول راهو الميدان خامج، راهو الميدان فيه فساد، راهو الميدان يلزمه يتصلح، راهو الميدان يلزمه النهوض بالمسرح التونسي ولا بالسينما التونسية. راهي ماهيش كان مسألة عباد. السينما التونسية يمكن ماشية خير خاطر فما المركز التونسي للصورة السينسية، فما جيل جديد من السينمائيين قاعدين يبرزوا، هذاك فرحان به على الاخر، قاعدين يغيروا على السينما وعلى القطاع وقاعدين يعملوا ماكسيموم. لكن هما زاد مش
وتولي زاد هي بيدها معناتها ناس اللي سيي افونغارد تونيزيان هما زاد يوليو معناتها مجموعه معناتها لوبي. ما يلزمش تكون لوبي، ما فماش، ما يلزمش فما لوبيات. اليوم فما جيل جديد لكن قاعد يكون في لوبي مع المنتجين وبعض الاسماء المخرجين، والمخرجين عندهم بعض الاسماء من الممثلين. نخدم مع الممثل الفلاني، واش معناتها مخرج يقول لك والله فلان هذاك يجي في الدوره ما ياسر شفناه في التلفزه، اش معناتها الممثل الناجح يظهر، وكان ما يظهرش ما يلزموش يخدم، ولا كان يظهر برشا ما عادش يلزمو يخدم، ولا كان ما ظهرش معناتها راهو فاشل. معناتها شنو هي معناتها التخمام هذايا معناتها ما عندوش لوجيك، معناتها ما عندوش لوجيك. يا اما كي تظهر برشا ماكش باهي، وكان ما تظهرش بالكل ماكش باهي. من وقتاش عندك انت الممثل باهي؟ وقت اللي انت تكتشفه، وقت اللي انت تجيبه من القهوه ولا تجيبه من الشارع وتكونه انت وتحط له طابع وترده هذاك ستار على خاطر عنده 2000 فولورز في انستغرام. ما هذه كان مقاييس ما نشبهها وما نعترفش بها. وساعات ما نحسش روحي نعمل في نفس الخدمه عده ممثلين ولا عده قطاع. كي تخرج لبرا، كي تمشي للمغرب اللي احنا المغاربه تكونوا في تونس، كونوا السينما في تونس، وقت اللي احنا نعملوا في 4 5 6 مسلسلات في العام، المغرب مازالوا ما عملوا حتى مسلسل. وقت اللي احنا نعملوا في 10 افلام، المغرب اليوم وصلوا يعملوا في 26 شريط طويل في المغرب. لكن هذه الكل كي تشوف شنو تشوف فما سياسه تقود الاشياء هذه، فما قوانين، فما احترام الفنانين، فما قانون يحمي الفنان، فما قانون يحمي المنتج، فما قانون يحمي المخرج. معناتها هنا فوضى. ويذولي البرا في المغرب وفي الجزائر يسون بلوز اوفير معناها بالنسبه للمسلسلات وللاعمال، يحبوا يجيهم ممثل من تونس، ممثل من الجزائر، معناتها على عكس ما هو صاير في تونس. ولا بروف في مسلسل مشاعر، معناتها تحس المتفرج التونسي ما قبلش ياسر مشاعر على خاطر فيه برشا ديزالجيريان، على خاطر معناتها المخرج تركي. علاش نلعبوا في الكره؟ احنا عاملين ايكيب ناسيونال تونسيه، ما يلزمش يكون فيها سنغالي ولا ماروكان. احنا نعملوا في الفن. الفن اليوم بلا حدود، هذيك ديما نرجع لها، راهو الفن بلا حدود. اللي مازال ما فهمش هذايا في تونس ولا حتى في وزاره الثقافه، راهو ما عادش فما هذه تعمل لي هذيك تقسم فيا معناتها كل واحد، فهمت؟ هذيك طرف هكا وطرف هكا، ماناش طروف. احنا كلنا فنانين متكاملين ونحبوا نخدموا مع بعضنا ونحبوا ننتجوا مع بعضنا. لكن ما يلزمش الفلوس اللي تدعم في الفن التونسي تولي هي تجاره، تولي هي تحكم فيا شنو اللي نعمل. التاجر عنده ماركة متاع حاجة، هو اللي يحكم في المسلسل، هو اللي يقول لك ما تاخذش فلان، خذ فلان. سيت كوم فيه فلان، تو ندعموه. فيه فلان، لا هذاك ما يضحكش، يفك علينا. معناتها ولا هما يحكموا فينا. سي كوميرسيال، سي بيغمون تيجيري. دونك وقت اللي تقول انت مشاعر في واحد، مشاعر خاطر عمل متكامل في عدة جنسيات وفي العالم اجمع. الامريكان يخدموا مع عدة ممثلين في فرنسا ولا في معناتها مالا شنو اللي يصير. كان يصير في تونس نهار يقولوا يا خويا اللغة الدارجة التونسية راهي ما تسوقش. عندنا انتاج محلي في البلدان العالم الكل، معناتها يعمل لك فيلم بلغته. لكن تو في ايران يصوروا بالفارسي، لكن دائما ندبلجوا احنا ادوارنا بالعربيه. انا معناها انت تمثل بالعربيه، مثل بالعربيه ودبلجني ايراني والعكس كذلك. معناتها الفنانين الممثلين الايرانيين في مسلسل سلمان الفارسي، فما ممثلين من روسيا، من اليونان، من تونس. انا من تونس، معناتها فما من سوريا، من المغرب، من عدة بلدان. فهمت؟ معناتها هذاك هو المستقبل راهو بتاع الفن. كان مش يقعدوا في تونس هكاك محصورين ودرا شنو. معناتها وقت اللي ما فيش مبرر مثلا في مشاعر، البيرسوناج جزيري تحب تجيب تركي. انا عملت مسلسل سوري من سوريا، مثلت فيه دور تركي ومثلت باللغه التركيه. عمال يقول لما كان يشوفوه التوانسه يقول شبيه شيء يمثل بالتركي ولا شبيه يمثل بالفارسي، على خاطر هذاك هو الميدان اليوم. معناتها اليوم الميدان بتاعنا سي لا لانغ يونيفرسيل، سي البرودكسيون يونيفرسيل، سي لو ميتيساج كولتوريل. سي معناتها كان الناس اليوم 2021 مازالوا دايخين، مازالوا عايشين في قبل في القرن العشرين. راهو كل شيء يتبدل. هانا نوستالجيك برشا، هانا كيف الاعادات نتاع المسلسلات في الوطنيه. حقني انا نوستالجيك الاعادات.
نحبوا عندنا مربوطين. اللي عديت الكارير بتاعي كلها في القرن العشرين، اما في القرن 21 معناتها عندنا 21 سنه في القرن 21 اليوم. لكن كي تجي تشوف المتفرج التونسي بخلاف معناتها السنه سيتي اون اكسيبسيون بالنسبه للمسلسلات، على خاطر كان ثم معناتها خليط مزيان ياسر السنه في المسلسلات التونسيه، على خاطر السنه في المسلسلات التونسيه رجعنا كما نقولوا المبدعين نتاعنا، عاودنا شفنا ان ميلانج حلو برشا ما بين الجينيراسيون القديمه والجينيراسيون الجديده. دونك السنه سي اون اكسيبسيون. شفنا رؤوف بن عمر في مسلسل، شفنا مع يمثل معناتها نوفيل جينيراسيون، شفنا معناتها سيتي بو معناتها سيتي اون اكسيبسيون. ما حقاش تكون اون اكسيبسيون، سيتي اون اكسيبسيون ميم سي سامحني نكمل معناتها ميم سي معناتها لا جينيراسيون هذه معناتها القديمه نتاعنا اللي نحبوهم واللي لي غران اكتور نتاعنا ما كانوش تيت دافيش، معناتها ما كانوش هما معناتها كيما نقولوا المحور نتاع المسلسل او بطل المسلسل، على عكس ما قاعد يصير البرا في هوليود وفي فرنسا. التوا نشوفوا معناتها افلام ومسلسلات تكتب ويكون البطل نتاعها معناتها من لا جينيراسيون القديمه، ماهيش مشكله معناتها يسرى لليوم يكتبوا لها عاد لليوم يكتبوا له، ما قالوش سي ديباسي معناتها المسلسل يكتبوا للممثلين الكبار. معناتها هذاك هو الانتاج. معناتها كي تجي كوستيوم يعمل لك كوستيوم على قياسك، مش يمشي معناتها هنا في تونس ولات معناتها اللي يعمل كوستيوم وبعد يمشي يركبه لك وبعد يبدا يطول شويه وينقص. هو هذاك اش قاعد صاير في تونس، هو كان ما مشاش خذاه من الفري بالكوستيوم، هو هذاك اش قاعد صاير في تونس. معناتها ما يلزمش تكون اكسبسيون، بالعكس يلزم الناس تكتب، خاطر بالطبيعه في السيناريو الكل فما اعمار في معناتها نساء ورجال، فما الممثل اليوم عمره 60 و65 ما فماش اغلبيه الادوار يمكن تتراوح بين 20 30 40 50، اما بعد تولي بشويه بشويه تطلع. معناتها ممثله اليوم اللي عمرها 60 سنه ما تنجمش تعمل نفس الادوار وقت اللي كانت عمرها 25 30 سنه، سي نورمال. اما كان الممثل هذاك عنده قيمه وقدر وعنده معناتها يجب يعطي ان بلوس للعمل، يلزم تكتب. انا مثلا اللي برشا نقول للكتاب السيناريو يقول لي انا نحب نعمل مسلسل بوليسي، نحب الجون بوليسي، نحب السينما بوليسي، نحب حتى حد ما خدم نغلوفي الديفي، سي ان ديفي. اما برشا يستسهلوا، وعلاش يستسهلوا؟ يقول لك نعطيني نعمل حاجه اللي تنجم تتباع للتلفزه، ولا حاجه تنجم تتباع للسبونسور. شفت كيفاش معناتها ولينا حتى الابداع نتاعنا ولا معناتها مضيق في امكانيات. لا، يلزم المبدع يكون حر، ومن بعد الامكانيات تناسب الابداع هذا لازمها تجي. مش يا خويا انا عندي مليار باش نعمل مسلسل، يلزمك تدخل المشروع نتاعك الكل في المليار. وحتى الجمهور التونسي تدخل له مسلسل تكلف 1.5 مليار، ما يعرفوش كيفاش تكلف مليار. اي ما حقوش، اي بالمجد ما حقوش تكلف مليار. اليوم نجموا نعملوا مسلسل ب500 على كان مش الناس الكل تسربي روحها تحط فيه مكتبها وباساج. دونك احنا كي نجي نشوفوا نلقاو فما ازمه سيناريوهات وكتابه في تونس. هذه اول حاجه، يذول اول نقطه لازمنا نبداو بها كاصلاح المشهد الدرامي اليوم في تونس. معناها يفو كومونسي باغ لا، سامح، لا يفو كومونسي نبداو بقانون يحمي الفنان، على خاطر ما عادش تنجم اليوم تبدع وتجدد وتجيب حاجات وتلقى معناتها ميزانيات الى اخره باش تعمل اذا الفنان بزال كي الكلوشار، بزال زوالي، بزال كي يمرض ما عندوش باش يداوي. ابسط شيء. ولا ومعناتها هذا حق من حقوق الفنان التونسي، خاطر عنده حقوق وواجبات. خويا كان انا كمواطن عندي واجبات، ما يلزم عندي زاد حقوق. والمتفرج والمستمع اللي يسمعوا فينا زاد يلزمهم يفهموا هذايا، مش يقولوا صار هو هشام رستم محتاج لفلوس باش هي تقالت وقت انت في مسلسل 27. على خاطر عيب حرام، عيب ما نعرفش، ما يجيش تلفزه وطنيه ولا حتى بريفي، تلفزه وطنيه تخدم ناس ما تخلصهمش يجوا عام ونص. سي معناتها هذه حاجه معناتها كان وصلت الدوله التونسيه للشيء هذاك، وحتى حد ما يتحرك، حتى رئيس حكومه لا رئيس جمهوريه لا رئيس برلمان ولا اي انسان يتحرك. هي النقابه ما تحركتش، الجي تي ما تحركتش، عام ونص الملف بيناتهم ما عملت حتى شيء. دونك شنو لازم يعمل واحد؟ معناتها يسلم يقول اما نبطل الخدمه هذه تو نمشي نحل حانوت كاسكروتاجي
نمشي والا نعمل كيما عملت انا اللي نقول به يعني ما عادش نسب لي خدمه في تونس او نخدم في المغرب، نخدم في ايران، نخدم في فرنسا. تو الموند نا با سيت شانس، معناها مش الناس الكل عندها الحظ باش تخدم البرا، مش الناس الكل. مش بالطبيعه مش الناس الكل. معناتها انا معناتها كانسان الموجود سور لو مارشي، لو مارشي للناس الكل هكا ولا واضح. انا عملت اختيار، روحت من فرنسا بعد 30 سنه وعندي شهره في فرنسا ومعروف في فرنسا، رجعت على خاطر قلت يلزم تاسيس ثقافه جديده في تونس، مسرح جديد، سينما جديده. انا رجعت مع صفائح من ذهب نوري بوزيد اللي هو معناتها لافونغارد نتاع السينما التونسيه. منها هي بدا كل شيء. منها هي جات مفيدة ثلاث اللي عملت سيلونس دو بالي، ومشينا لكان ومشينا لفينيس ومشينا معناتها لاج دور دو سينما تونيزيان، معناتها لاج دور دو سينما تونيزيان سيتي في التسعينات وقتها هكا ولا من الثمانينات لليوم مازال لاج دور. لكن مش وقت اللي يجي اج دور في امريكا لاج دور يحط لك روبرت دينيرو والباتشينو معناتها كوم دي. ما نمنش انا بالستار سيستيم، اما نمن بالفالور. هذيك فالور تسوى ذهب. كيفاش انت تطيشها ما تستعملهاش خاطر انت اناني تحب روحك انت تتعدى ولا تحب ولا تخاف؟ انا فما مخرجين يخافوا باش يخدموا معايا مثلا على خاطر جو سوي كوم سا، على خاطر جو سوي اكزيجون، على خاطر جو ne pardonne pas une erreur de dialogue parce que je ne pardonne pas une erreur de construction de scénario parce que كاو دونك سي تو. بتنجمش انت تحب روحك مخرج كبير وتخدم مع ممثل جاهل. دونك تخدم مع ممثلين كبار وعندهم خبره واحد الكل لازمك زاد تو اسوم. لي سيناريو اليوم هشام رستم راضي عليهم؟ كيفاش؟ لي سيناريو لا كما قلت انت فما ضعف كبير في الديالوج وفما عدم جرأة كبيرة في الديفي. معناتها جي مش جيب جديد بركة. تحس اليوم علينا نحبوا نبيعوا وكهو نحب يا اما نحبوا نبيعوا والا نحبوا بالنسبة للمسلسلات التلفزية لازم نبيع. وما عادش يخمم في القناه، راهو يخمم في سبونسور، يدير سبونسور الفلاني قداش باش يعطيني سبونسور الفلاني. علاش؟ خاطر فما سياسه نتاع برمجه نتاع المسلسلات خايبه في تونس وغالطه وعمل تمشي للهاويه. علاش؟ على خاطر مش معقول اليوم تجي انت تقدم مشروع القناه التلفزيه كما يعملوا في المغرب، يعملوا ابل دوفر قنوات الكل ابل دوفر قبل بعام مش احنا ابل دوفر وبعد فما لجنه واحد الكل ويختاروا القناه تعدي ابل دوفر. اليوم فما قناه التلفزه التونسيه تعمل قناه دوفر الوطنيه ما عادش تعمل ابل دوفر، تعمل ابل دوفر اون كاتيميني خاطر ديجا عندها صحابه باش تمولهم وعندهم لي دوسو دو تابل باش يمارشنوا لهم واحد الكل. معناتها كان هذايا ما تقالوش حلول، ما تنظفش الميدان وما تنظفش الواحد زايد باش تقول نعمل مسرح جديد ولا دراما جديده في التلفزه ولا زايد. خاطر نقطه الضعف هي الفساد، ماهيش الكتابه. وبعد تجي الكتابه وتجي خاطر حقوق الفنان. ما نجمش انا اليوم نخدم في مناخ اللي هو فاسد، اللي هو الفنان ما عندوش حقوق، واللي هو الفنان ما يصح كونتراته وبعد ما يخلصوش. في اي ميدان اي انسان اليوم تخص تصح معه كونتراته وما يخلصكش تشكي بيه. انا ما نجمش نشكي بالتلفزه الوطنيه خاطر اللهم تعدي 10 سنين ولا عندك 10 افوكاتيه معك. وقت اللي تنحى هاونا نعطيك مثلا تنحى البي دي جي بتاع التلفزه. ديجا باش نجبد لك على الموضوع هذا. هو مسؤول والله تكي عام ونص مسؤول وحتى حد ما مسه. جاء قيس سعيد بعد نهارين 500 جنيه يطيروا. جاء شكون شد البقعه. خاطيني خويا انا هذاك هو انا ما كيفاه معناتها ولا وانت تسير معناتها في امور تاع الاذاعه والتلفزه مش تقول لي خاطيني انا كيفاش. معناتها كان تحمل مسؤوليه زاد الباهي والخايب. فهمت فوالا. دونك معناتها في الوزارات الكل في الميادين الكل في تونس اليوم مادام الناس الكل منظفه يديها وخاصله يديها على المشاكل نتاع المهنه والحقوق نتاع الممثل والاخرين مادام ما ينجم يتطور حتى شيء. واضح. احنا رغم اللي قلنا ما نجمش نحكي معناتها انت ما حابيش تحكي على السلبيات ولكن ما هذاك هو الواقع اللي قاعدين نعيشوا فيه. ما نجموش نعملوا عين رات وعين ما نراتش معناتها امبوسيبل. لا تعرف علاش نحكي عليه هنا؟ على خاطر يلزم التونسي الجمهور التونسي يعرف الحقيقة مش يتعجب وقت اللي فنان يهبط بوست في فيسبوك ويقول لي راني ما خلصتش.
مش يجي واحد صار هو حاجته شنو حاجته بالطبيعه. ما يا اخي شنو يا اخي الفنان ما عندوش عائله يا اخي، الفنان ما يقضيش يا اخي، الفنان ما عندوش كرا وما عندوش مصاريف. مش معناتها يا اخي معناتها شيء معناتها هذا من ولا الاقل ولا الصوره اللي عندنا احنا الفنانين الكبار كنت تذكر لاباس عليك هشام رستم واحد من الناس اللي لاباس عليك ماكش مستحق معناتها. الحمد لله يا ربي لاباس عليا خاطر ما دام انا عندي ما يكفيني باش نعيش لاباس عليا. لكن القيمه حاجه اخرى. تو مثلا انت عندك ان بانتر عمل تابلو اي 1000 واحد يجب يعمل كيفه. علاش هذاك سيني زبير التركي مش فلان؟ على خاطر زبير التركي يسوى يوصل الملايين. علاش خاطر زبير التركي عنده 70 سنه خدمه وراه. صحيح. خبني انا نخلص كيما نعيش كيما دونك هذاك ما عنديش حقي فيا خاطر انا اليوم نخلص كيما اي ممثل. ماكش قاعد تاخذ في حق هشام. مانيش ناخذ في حقي وانا وغيري مانيش ناخذ في حقنا على خاطر اليوم الفنان التونسي كي عنده 50 سنه تجربه. قلت لكش خلصني باللونسينتي، انا مانيش متوظف. اما نقول لك خلصني حسب قيمتي، حسب قدرتي، حسب امكانيتي. لو كان انت تعتبر اللي انا نسوى كان 4 سوردي ليش تاخذ فيا مالا في الفيلم نتاعك ولا في المسلسل نتاعك؟ فهمت؟ الميدان المسرحي حاجه اخرى تماما. الميدان المسرحي ميدان نظيف فيه كان الناس اللي تعمل في دي ساكريفيس، اللي قاعده تضحي من اجل المسرح، قاعده تعطي ما عندها بالعكس، تعطي ما عندها. دونك هذاك علاش احترامي التام لكل المسرحيين وكل المسرحيات وكل اللي بخصوص برشا معناتها المخرجين في المسرح التونسي راهو برشا ولاو بنات معناتها يوليو مخرجين. قبل كان قليل معناتها في الجينيراسيون تاعنا، فالاغلبيه تو نلقى برشا بنات قراو في المعاهد وتكونوا وعندهم تجربه باهيه، وكل منهم برشا تلامذه نتاع قيس وتلامذتي انا وتلامذة جعايب وتلامذة توفيق الجبالي. معناتها كونا جيل من الناس. لكن على خاطر الجاتو صغير ما فيه ما يتاكل دونك نظيف. اما وقت اللي تمشي عمل يسوي على الجاتو عمل تهبط عليه لي راباس وعمل فهمت تولي فيه ولا كوبيناج. واضح. احنا باش نتعداو لمرحله اخرى من حياه هشام رستم، نبعدوا شويه على المشاكل، نمشي شويه للميساج الحلو والسلام بالحب. القلب معبي ما يفو دير لا فيريتي تو سامبلومون. هذيك هي الحكايه. باش نمشيو لهشام رستم وشابيتر جديد فجاه. خليني نقول هكايا هشام رستم يقلب حياته بريسك 180 دوغري من بعد الباساج التاو الموسيقال اللي باش نسمعه لكم، اللي باش خلي سي هشام رستم يحكي لنا عليه. تيلما شنو هو ان جروب هذايا دو فام، المجموعه موسيقيه نسائيه في ايران تعرف الموسيقى الروحانيه. وتعرف في إيران معناتها الروحانيات حاجة هامة برشا، لأنهم عندهم عدة شعراء كبار كما حافظ اللي هما معناتها خلاو بصمة كبيرة في التاريخ الأدب الفارسي والتاريخ حتى العربي، لأنه حافظ مترجم كما جلال الدين الرومي، كما ابن عربي، كما الحلاج، كما معناتها الشعر الصوفي. هذا الكل في إيران عنده أهمية كبيرة. ونجم نقول اللي هي سي لا سورس، إيران هي لا سورس نتاع الروحانيات. حتى في تونس معناتها كل احنا قعدنا في تونس شوية محدودين في منتوج الأولياء الصالحين نتاعنا اللي هما ما كانوش اغلبيتهم شعراء، كانوا يكتبوا لهم الحضره والنوبه الى اخره. لكن الفرق اللي هو في الروحانيات التونسيه قعدنا مربوطين اكثر بالزوي، الثقافه نتاع الزوي نتاع الولاد. ما نقولهاش بطريقه بيجوراتيف، معناتها زاويه، لكن غاديك عندهم الدرجه اللي هي مكان تتمارس فيه الموسيقى الروحانيه والغناء الصوفي القديم، تلموا فيه الموسيقيين الاخير. دونك الجروب هذا اللي هو تنجم تكون تحدي كبير، لأنه أول مرة فما فرقة نسائية في إيران اليوم، اللي هي فرقة متكونة كان من نساء. حبينا وقتا الفرقة هذه كنا نجيبون في مهرجان روحانيات 2019، لكن ما صارتش، خاطر وقتها في إيران عملوا امبارجو على إيران، معناتها حتى فنان ما نجم يخرج من إيران فك الفترة هذيك مدة طويلة. حتى الآن صعيب شوية معناتها الفنانين الإيرانيين يصعب عليهم برشا باش يخرجوا لبرا برخص إلى آخره. حبيت التكريم للأصدقاء الموسيقيين الروحانيين في إيران. هذه فرقة نسائية
غنائية اسمها الطنباك. الطنباك هي آلة ما بين الجنبي الأفريقي والدربوكة أو هي الطنباك والضف اللي هو البندير الإيراني. فهذه مجموعة طنباك من إصفهان. نسمعها تو سويت وهنرجع.